آدم وياسر كانوا صحاب عمر من أيام المدرسة. لا سر يستخبى ولا كلمة تتخبى. الناس كانت تقول عليهم إخوات مش صحاب. لما آدم قرر يفتح مشروعه الصغير، أول واحد فكر فيه كان ياسر. قاله هو بيضحك: أنت ظهري وسندي، واللي بينا 10 عمر. سلموا المفاتيح والحسابات وكل حاجة. كان مطمن زيادة عن اللزوم. المشروع بدأ يكبر، بس آدم حس إن في حاجة مش مظبوطة. فلوس بتقل، حسابات ملخبطة، وياسر دايماً جاهز بعذر. مرة السوق واقف، مرة زباين اتأخرت. آدم سكت، قال جواه: ده صاحبي، مستحيل يخون. لحد الليلة اللي قرر يراجع الحسابات لوحده. وقتها الدنيا ضلمت في عينه. فلوس مسحوبة، أوراق متغيرة، والمشروع بيتسجل باسم ياسر من ورا ظهره. المواجهة كانت وجع أكتر من أي خيانة. آدم قال بصوت مكسور: ليه تعمل كده؟ أنا عمري ما قصرت معاك. ياسر رد ببرود وهو باصص في الأرض: الدنيا ما بترحمش يا آدم، وأنا اخترت نفسي. في اللحظة دي آدم فهم إن الخيانة مش بس في الفلوس. الخيانة إن صاحبك يبيع العشرة بسهولة. آدم خسر صاحبه، بس كسب درس غالي: مش كل اللي قريب منك صادق، ولا كل عشرة بتكمل للآخر.